السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنبدأ نستكمل دومين 4 في كورس السايبر سيكيورتي. آه، بنعتذر على الغياب، بس كان خارج عن إرادتنا يعني. طيب نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. خلينا نعمل مراجعة بسيطة كده. كنا قلنا إن احنا عندنا بورتات موجودة في أي اوبريتنج سيستم بيستخدم الاي بي ستاك، وعدد البورتات ديت 65535 بورت. وقلنا إن إحنا عندنا حاجة اسمها الويل نون بورتس والريجسترد بورتس. في بورتات عندنا مشهورة لبعض الابليكيشنات، ودي اللي لازم تكونوا عارفينها، زي ال FTP والتلنت وال SMTP وال HTTP والبورتات الخاصة بالميلات والبراوزنج وال SMP وهكذا يعني. مم. البورتات ديت مشهورة، وطبيعي لأي حد شغال في مجال السايبر سيكيورتي أو مجال النتورك عموما، لازم يكون عارف البورتات ديت. حتى الديفلوبرز كمان لما بيكون بيعمل ديفلوبمنت لأي ابلكيشن هيشتغل على النتورك، لازم يكون فاهم برضو البورتات ديت وازاي يبرمج الابلكيشن بتاعه علشان يستخدم كاستم بورت خاص بالابلكيشن بتاعه علشان يقدر يكوميونيكيت على النتورك. توقفنا المرة اللي فاتت عند الجزئية ديت، خلينا نبدأ بقى المرة دي نكمل دومين 4 ونخش على أهم حاجة. يعني أنا شايفها من وجهة نظر إن دي أهم حاجة عندنا في الكورس، وهي الكور بتاع الكورس بتاعنا، اللي هي النتورك ثريتس او النتورك اتاكس. طبعا اي حد بتاع سايبر سيكيورتي طبيعي انه يكون فاهم ايه هي الميكانيزم اللي بيستخدمها الاتاكر علشان يعمل اتاكينج للنتورك، ولازم يكون فاهم كمان ايه هي الثريتس اللي هي بتواجهه في النتورك علشان يقدر ان هو يميتيجيت اجينست الثريتس دي. احنا عندنا هنا في الكورس الاوفيشال هو بيتكلم على حاجات معدودة وحاجات بسيطة جدا. يعني لو جينا نبص كده هنلاقي ان هو بيتكلم عن السبوفينج وحاجة اسمها الفيشنج وحاجة اسمها الديدوس والفيروسز والورم والتروجن والاون باس اتاك والسايد شانل. حتى هو حاططهم كمان بصورة عشوائية ومديلكم مقتطفات كده بسيطة عنها. فاللي عايز يفهم بس الحاجات ديت علشان الامتحان هو مش محتاج اكتر من دول، الكم مصطلح دول. لكن خليني اشرح لكم الموضوع بشكل اعمق شويه. الاتاكس مش هي دي بس، او الثريتس مش هي ديت بس، ده احنا عندنا قائمه طويله جدا من الثريتس والاتاكس. وانا شايف انك انت كسايبر سيكيورتي انجينير لازم تكون فاهمها، مش بس علشان الامتحان او علشان السيرتيفيكت، لكن كمان في حياتك العمليه. ما ينفعش انك انت ما تكونش فاهم على الاقل 90% من الثريتس والاتاكس دي. احنا هنتكلم ان شاء الله عليهم بشكل اعمق وبشكل عملي باذن الله، لو ربنا ادانا عمر لما نخلص الكورس دوت ونبدا في كورس السوك او البلو تيمينج او الاوفنسيف سكيورتي، ونبدا نشتغل بقى عملي بايدينا كده هوت ونجرب ان احنا نعمل اتاكينج ونعمل الديفense بتاعه. هنتكلم عن الحاجات دي بشكل أشمل، وإحنا زي ما اتفقنا قبل كده إن الكورس دوت هو موجه بصورة أساسية للمانجرز. فإحنا هنتكلم عن الحاجات دي بشكل نظري، لكن برضو أنا مش هلتزم بالكم مفهوم اللي هو حاططهم في المحتوى بتاعه، لأن أنا شايف إن هم يعني ما ينفعش واحد يبقى سايبر سيكيورتي فاهم بس الخمسة ستة ترمينولوجيز دول بس يعني. لا، احنا هنتكلم عن الاتاكس بشكل اعمق شويه والثريتس، ومن ضمنهم هنتكلم عن الحاجات دي. طبعا احنا كده هنخرج بره الكورس او بره المنهج يعني. اللي حابب ان هو يكمل معانا يكمل، لو حابب انك انت تسكيب بقيه الانواع التانية، تركز بس على الحاجات ديت، هم دول بس يعني اللي مطالب انت بيهم في الامتحان: سبوفينج والفيشنج والدوس والدي دوس والفيروسز والورم والتروجن والاومباس اتاك والسايد تشانل.
لكن وعندنا الAPT والinsider threat، لكن هو مش هيتكلم عن أكتر من دول. فأنا جيت رتبت لكم كده الattacks هنا أهوّة، يعني من وجهة نظري المتواضعة كدهوّة، ومن برضه واقع خبرتي في مجال الcyber security. فأنا هاشرح بناءً على الmind map اللي قدّامكم ديّة، وهناخد brief كده عن كل نوع من الthreats ديّة وhow to mitigate، ومن ضمنها طبعًا هنتكلم عن الحاجات اللي هو شارحها في المنهج. لكن أنا عايز أتكلم بشكل أعمق في الموضوع دوّة لسببين زي ما أنا قُلت لكم. السبب الأولاني إن أنت بتاع cyber security يعني على الأقل لازم تبقى فاهم الattacks دي حتى لو بشكل نظري. الحاجة التانية يعني ما تتخيلوش الموضوع دوّة ممتع قد إيه ومشوّق جدًا، خصوصًا إن شاء الله لمّا نخش في الجزء العملي هتعرفوا قد إيه الcyber security ده مجال جميل وبيفتّح مداركك لحاجات كتيرة جدًا، وبيخلّيك حتى وأنت شغال فيه مستمتع وحاسس إنك أنت بتحل ألغاز وبتربّط خيوط وحاجات كده يعني. هتجرّبوها إن شاء الله بنفسكم لمّا ندخل بشكل أعمق شوية في هذا المجال يعني. فخلّونا نبدأ كده في التقسيمة اللي أنا عاملها ديّة. التقسيمة ديّة بتتكلم عن الthreats. كلمة threats يعني إيه؟ كلمة threats يعني تهديدات. إيه هي التهديدات اللي بتقابلني في النتورك بتاعتي أو أي حاجة related بالتكنولوجيا عمومًا. طالما أنا دخّلت تكنولوجيا عندي المكان، فلازم أتحمّل تبعات التكنولوجي ديّة أو المخاطر بتاعتها. أنا باوفّر حاجات وبانجز حاجات، لكن في نفس الوقت أنا فتحت على نفسي باب risk تاني فيما يخُص الthreats اللي تخُص التكنولوجيا. فلازم إن أنا أقفّل أو أlimit على قد ما أقدر الthreats ديّة عندي. وده ال د د ده الهدف الرئيسي من الcourse بتاعنا. تبقى عارف إزاي إنّك أنت تdefense قصاد الthreats دي كلّها، وإزاي تmitigate الthreats دي كلّها. طيب إحنا قسّمناهم هنا أهوّة ل حاجة اسمها malware. خلّينا بس نغيّر كده اللون. حاجة اسمها malware، وحاجة اسمها network attack وinsider threat والAPT. طيب خلّينا نتكلّم في الأول عن الmalware. كلمة malware يعني إيه؟ malware معناها برنامج خبيث، برنامج ضار. أيًا كان هو إيه، هو ليه طبعًا أنواع كتيرة جدًا هنتكلّم فيها، بس الكلمة نفسها معناها إن ده برنامج ضار. كلمة برنامج ضار يعني برنامج لو نزل على الجهاز عندي هيعمل مشكلة ما. خلّينا بقى نشوف المشاكل ديّة وإيه أنواع البرامج الضارة اللي ممكن تيجي عندي في النتورك. في عندي حاجة اسمها الviruses. خلّينا في هنا أهوّة، في عندي هنا أهوّة في صورة كده يمكن تكون شوية تقرّب الشكل يعني. في عندي حاجة اسمها الviruses. كلمة virus يعني إيه؟ الvirus باختصار هو برنامج ضار، لكن بيحتاج action من الuser. يعني لازم الuser يفعّله بdouble click بقى، يعمل له open البرنامج دوّة أو once إن الuser داس عليه، بيبدأ إن هو يعمل ضرر للسيستم عندي، تمام؟ ده معنى كلمة virus. هو برنامج بيضر السيستم عندي، بيخرّب فيه حاجة. application بيبوّظه. السيستم نفسه الoperating system ممكن يوقّع الoperating system لو ضرب ملفات السيستم يعني. كويس؟ طيب worm يعني إيه؟ الworm نفس الكلام، هو برنامج بيضر السيستم عندي، لكن ما بيحتاجش action من الuser. يعني once إن نزل عندي worm في النتورك هو لوحده بيبدأ يreplicate نفسه أو بيبدأ ينسخ نفسه زي الفيروس كده. هو ليه اتسمى فيروس؟ اتسمى فيروس لأن الفيروس بيعمل نفس الكلام. هو بينسخ نفسه جوّه جسم الإنسان ويبدأ ينتشر في أماكن في جسمه. نفس الكلام في النتورك، لو جالي worm هيبدأ إن هو ينسخ نفسه ويبدأ ينتشر عندي في النتورك. ما بيحتاجش إن الuser إن هو يشغّله، لأ هو شغّال لوحده وعمّال يspread أو ينتشر عندي في النتورك بصورة أوتوماتيكية. طيب عندي في حاجات تانية زي الtrojans. الtrojans كلمة trojans وهي جاية من القصة الشهيرة بتاعة حصان طروادة. خلّيني أحكي لكم عنها. إن كان في حد عايز يقتحم مدينة أو يدخلها، وما كانش عارف بالجنود بتوعه إن هم يدخلوها، فجاب حصان كبير أوي من الخشب، والحصان دوّة دخّل جوّاه الجنود، و
قدّم الحصان دوّة بصورة هدية الملك بتاع المدينة ديّة. جه بالليل الجنود بدأوا يفتحوا الحصان ويطلعوا منّه، وقدروا فعلًا إن هم يحتلوا المدينة ديّة ويقتّلوا الناس اللي فيها. فهو الفكرة جاية من كده، إن أنا باحُط البرنامج الضار جوّه برنامج تاني يبان للشخص إن دوّة برنامج legal وبرنامج شرعي وكويس يعني. وفي نفس الوقت مجرّد ما بيشغّل البرنامج دوّة، بيبدأ الmalicious code اللي جوّاه يبدأ إن هو يشتغل. هو أنا ما اديتلوش كده فيروس عشان يدوس عليه، لكن اديت له برنامج في صورة لعبة أو في صورة برنامج حتى عادي. بس مجرد ما هو بيبدأ يضغط عليه ويسطبه، بيتسطب بقى جواه أو بيخرج من جواه البرنامج التاني اللي هو هيضر السيستم بتاعه. فتروجنز في حد ذاته هو مش فيروس، إنما هو وعاء لفيروس، لكن بمجرد فتحه بيبدأ يخرج من جواه الفيروس. تمام كده؟ الفيروس دوّة بقى ممكن يكون بقى فيروس، أو ممكن يكون كمان حاجة بتفتح backdoor. الbackdoor برضه هو يعتبر برنامج، بس أنا يمكن ما أضفتوش هنا. الbackdoor دوّة هو برنامج الفكرة منه كلّها مش إن هو يharm السيستم عندي، لكن هو بيفتح في الbackground port علشان أنا أقدر كattacker أدخل من خلاله في وقتٍ ما. فأنا ممكن برضه أحط الback door دوّة أو الpayload، يعني خلّينا نقول المسميات دي بعد كده إن شاء الله وإحنا شغالين في الكورسات العملية. هتعرف إن كلمة payload ديّة معناها المحتوى اللي أنا باضمّن فيه الmalicious code بتاعي علشان يرن عند الvictim أو عند الضحية بتاعتي. فأنا باحط الback door دوّة، ممكن أحط الback door ده في التروجن. تمام، المهم إن أنا في الآخر سواء كان كده أو كده أنا باحط في التروجن ده الحاجة اللي أنا عايزها تشتغل في الbackground. تمام. في عندي من أنواع كمان الmalwares عندي حاجة اسمها الransomware. الransomware نفس الكلام، هو برنامج ضار، لكن المقصد منه هنا هو الربح المالي، ابتزاز المستخدم. طيب باختصار كده وببساطة هو بيعمل إيه؟ أظن يعني كلكم عارفين الransomware، وكان أشهر الأمثلة عليه كان فيروس WannaCry لو حد يفتكره يعني. الransomware هو برنامج بيشفّر ملفات الuser. هو مش بيضر ولا بيوقّع السيستم ولا بيعمل أي حاجة، ولا بيفتح بورتات ولا حاجة. هو كل الحكاية إن هو بيشفّر ملفات الuser، وبعدين بيجيب له رسالة كدهوّة في text ويقول له أنت المفترض تدفع فدية علشان ندّي لك الكود اللي هو هيفُك التشفير دوّة. لو أنت بقى ملفاتك غالية عليك ومش قادر إنّك أنت ترجّعها، ف ادفع لنا الفدية ديّة وإحنا هنبعت لك الكود علشان يفُك التشفير. وفعلًا بيبعتوا الكود دوّة. يعني أنا أفتكر في 2016 كان في شركات كبيرة جدًا جالها الransomware ده، كان لسه في البدايات يعني، ودفعوا الفدية بتاعتهم وجالهم الكود وفتحوا التشفير. كان دي الفيرجنات الأولانية منه. دلوقتي طبعًا هو اتطوّر بقى ليه فيرجنات أعلى بكتير. طبعًا كان الحل بتاعه إنّك أنت تكون عندك backup بقى، لإنّك أنت عشان تحاول إنّك تفُك التشفير فكان صعب جدًا. يمكن دلوقتي بقى خلاص الفيرجنات القديمة بقى في ليها tools يعني تقدر تفُك التشفير بتاعها. كان التشفير ضعيف أو خلاص الsignature بتاعته اتعرفت، لكن الفيرجنات الجديدة دلوقتي يعني يمكن من الصعب فك التشفير بتاعها. فالحل بتاعه إيه؟ إنك أنت حضرتك تكون واخد باك اب للملفات بتاعتك، وترجّع الباك اب وبس كده. فهو ده معنى الransomware. طيب في عندي حاجة تانية اسمها الbotnet. كلمة botnet يعني إيه؟ ده نوع برنامج malware برضه، بس الغرض منه إن هو بيعمل إيه؟ الغرض منه إن هو بيدّي أوامر للسيستم علشان ينفّذ حاجة معيّنة. يعني هي أكواد بتدّي للسيستم أمر في الCMD أو في الPowerShell عشان السيستم يعمل حاجة معيّنة، ياخد action معيّن. تمام. وهنعرف بعد كده إن شاء الله لمّا ندخل في الattacks هنعرف إن الattacker بيستخدم الbotnet دوّة علشان يattack system تاني من خلال الجهاز دوّة. يعني هنعرف بقى شوية أفكار كده إن شاء الله، وهنلاقي إن داخل فيهم الmalwares دول الattacker بيستخدمهم علشان ي ي يعمل حاجة معيّنة في السيستم. عندي الadware دوّة برنامج برضه ضار، بس كل الهدف منه إيه؟ إن هو يطلّع لك إعلانات، بس كده. يعني هو وجوده في السيستم عندك بس علشان يطلّع لك إعلانات.
pop ups بقى وحاجات كده يعني. تمام. في عندي حاجة كمان اسمها spyware. spy يعني جاي من كلمة تجسس، هي برامج بتتجسس على السيستم عندي. هي موجودة في السيستم عندك علشان تتجسس على الاكتيفيتي بتاعتك. يعني في عندنا حاجة زي الكي لوجرز، دي برامج بتاخد اللي انت بتكتبه من الكيبورد وبتبدأ تسجله عندها في لوجز، وتبدأ تبعت اللوجز ديت للاتاكر بوسيلة ما يعني. تمام. فدي بتتسمى ايه؟ سباي وير كي لوجرز. بياخد اللي بتكتبه في الكيبورد، خد بقى يوزر نيم وباسورد، بتكتب داخل على حسابك البنكي، دخلت على ويب سايت معين، اي حاجه الكيبورد بيكتبها بيبدا برامج السباي وير او الكي لوجرز ديت بتبدا تسجلها، وتاخد اللوجز اللي هي سجلته دوت وتبدا انها ترسله، او حتى على الاقل تحتفظ بيه لحين ما الاتاكر دوت يقدر يقعد على الجهاز ويفتح اللوجز ديت ويبدا يشوف ايه الحاجات اللي اتكتبت دي. في عندنا حاجه تاني زي الروت كاتس. هي كمان برامج ضاره، لكن بتعمل فانكشن كده كمان، عشان كده بقت اقوى واخطر من التروجنز، واقوى من الحاجات دي كلها، يمكن هي من اخطرهم يعني. انها بتمسح اي اكتيفيتي هي عملته، عشان انت ما تقدرش تتريس بعد كده ايه اللي بيحصل، او ما تقدرش تقفش البرامج دي، وتفضل قاعده في السيستم عندك اطول وقت ممكن. يعني هي شغاله، لكن في نفس الوقت تقدر انها تمسح اللوجز بتاعتك، تدخل على الايفنت فيور وتمسح اللوجز عشان انت ما تدخلش تعرف ان في حاجه تمت غلط، وتبدا تتريس بقى او تترابل شوت، او تبدا تغير السيستم بتاعك وهكذا. في بعض الروت كيتس كمان يعمل ديسيبل للانتي فيروس، عشان الانتي فيروس ما يبداش يديتكت الاكتيفيتي اللي هو بيعملها وهكذا. فهي برامج ضارة، لكن في نفس الوقت بتمسح وراها اي ادلة لوجودها في السيستم عندك. ده ليه؟ علشان تفضل موجودة اطول وقت ممكن وتشتغل في الخفاء، ومفيش حاجة تقدر تديتكت البرامج دي. تمام. ممكن الروت كيتس على فكرة تكون هي كمان سباي وير، يعني هي برنامج يكون الغرض منه برضه تجسس، لكن في نفس الوقت هو عنده القدرة ان هو يمسح اي اكتيفيتي عشان ما حدش يتريس وراه. تمام كده. طيب، في عندنا كمان حاجة اسمها الفايل ليس وير. كلمة فايل ليس وير يعني ايه؟ يعني دوت ميلوير بس مش فايل. هو مش فايل علشان يرن عندك، ده هو عبارة عن كود، شيل كود بيرن مثلا من خلال الكيرنل بتاعك، او من خلال الباور شيل. تمام. فهي اكواد بترن عندك، لكن مش محتاجة فايل علشان ترن. تمام. ممكن اكواد بتتبعت عن طريق النتورك، ممكن يعني وات ايفر، هي اكواد داخله الجهاز بتاعك بدون وجودها مادي كفايل مادي عندك يعني. برضو في عندي حاجه اسمها ميل فيرتايزنج، هي برضو زي الادوير والحاجات ديت، ال الاعلانات اللي هم عايزين يعلنوا عنها يعني، وحاجات كده يعني. والقائمه تطول يعني. مش ده بس دي يمكن دول من اشهر انواع الميل ويرز. طيب، هاو تو ميتيجيت، احنا هنتكلم على هاو تو ميتيجيت بعد كده بشكل مفصل. لكن اي برنامج ضار عندك عموما، احنا عندنا حاجه اسمها الانتي فيروس. يعني الف ب كده الانتي فيروس. هو مسمى انتي فيروس، لكن هو بيقدر ان هو يواجه كل انواع المالويرز. هو المسمى الطبيعي ليه ان هو يبقى انتي مالوير. انتي مالوير لان هو مش بس بيقدر يديتكت اي فيروس ويقدر ان هو يعمل له كلين، لا ده هو بيقدر يديتكت كل الانواع ديت. طبعا زمان اول ما طلع الانتي فيروس كان بس بيديتكت الفيروسز بس، لكن لما الدنيا اتطورت بقى بيديتكت كل الانواع ديت، لكن ما زال مسماه برضو انتي فيروس، لكن هو المفترض المسمى الصح ليه انتي مالوير. تمام. وفي يعني حاجات تانية برضو هنتكلم عنها بعدين، بس دوت البيزك سكيورتي فيتشر عندي علشان تواجه اي مالوير عندي على السيستم. خلاص، احنا اتكلمنا كده هنا على المالوير، واتكلمنا على الفيروسات والورمز والتروجنز والرانسوم وير والبوت نت والسباي وير والروت كيتس والادوير. تمام. ده اول تهديد عندي ممكن يواجهني في النتورك. في بعد كده عندي حاجه اسمها النتورك اتاك.
ده threat برضه، ده تهديد بيقابلني في النتورك عندي، اللي هو attacker. attacker بيهاجم السيستم عندي علشان بقى يكسر المثلث بتاع الsecurity اللي إحنا اتكلمنا عنه في الأول خالص، اللي هو الintegrity والavailability والconfidentiality. لو نفتكر كده كان في domain 1 الCIA triangle، أكون بالشكل ده محافظ على security عندي. فالattacker هو هيكسر اي ضلع من اضلاع المثلث ده. طيب ايه هي بقى انواع الاتاكس اللي ممكن تقابلني؟ في عندي اول حاجه هنا اهوت حاجه اسمها الدوس والدي دوس اتاك. كلمه دوس اختصار لدينايل اوف سيرفيس. دينايل اوف سيرفيس يعني ايه؟ يعني ان انا اخلي الخدمه عندك واقعه. ببساطه السيرفر عندك شغال ويب سيرفر، اليوزرز بيدخلوا على الويب دوت بيعملوا اكتيفيتي عليه، انا اوقع الويب سيرفر بتاعك ده. كلمه denial of service يعني اخلي السيرفيس عندك تقع. اوقع بقى سيرفر فيزيكالي او اوقعه بتكنيكالي، هنفهمها دلوقتي. اوقع ابلكيشن عندك شغال، تمام، ده برضو بيتسمى denial of service. اي سيرفيس شغاله عندك مجرد ما انا استهدفها ان انا اخليها داون، نوع الاتاك دوت بيتسمى ايه؟ دوس اتاك او denial of service. وفي عندي حاجه تانية اسمها دي دوس هنتكلم عنها دلوقتي. طيب ايه الطرق اللي انا ممكن اعمل بيها داون لاي سيستم ما؟ يعني من اشهر الطرق وكانت بداياته يعني زمان حاجه اسمها البينج فلاد. كلمه بينج فلاد يعني ايه؟ البينج الاول للي ما يعرفش، البينج دوت هو امر انا بكتبه على السي ام دي. الامر دوت بيخليني اتست الكونكتيفيتي ما بيني وما بين جهاز تاني عندي على النتورك، او حتى يعني على الانترنت. يعني باكتب بينج وباكتب الاي بي ادرس بتاع الجهاز التاني دوت، وببعت للجهاز دوت حاجه اسمها بينج ريكوست، وهو بيبعت لي حاجه اسمها بينج ريبلاي. بينج كده يعني جاي من زي البينج بونج كده، كوره رايحه وكوره جايه. برضو انا ببعت للجهاز وهو بيبعت لي، ببعت له ريكوست وهو بيبعت لي ريبلاي. معناها ان الجهاز دوت اب اند راننج، والجهاز دوت افيلابل دلوقتي، واقدر ان انا ايه، اقدر ان انا اكوميونيكيت معاه على النت. فانا بتست بالامر الصغير ده. بس الاتاكرز زمان كانوا بيستخدموا الامر دوت في ان هم يوقعوا سيستم. ازاي؟ ان هو بيعمل بينج مش بس، يعني هو الديفولت بتاعه 4 مرات لو كتبته مره واحده، لكن الاتاكر كان يعمل ايه؟ كان يعمل حاجه اسمها بينج تو ديس. بينج تو ديس يعني ايه؟ يعني او بينج فلاد. بينج فلاد يعني ايه؟ يعني يقعد يبعت رسائل بينج كتيره جدا للجهاز السيرفر دوت، او لو فرضنا ان هو ويب سايت على الانترنت، وهو الجهاز دوت ما بيقدرش يهندل كل الريكوستات اللي جايه له ديت، فبيبدا ان هو ايه؟ يكراش، او السيرفر نفسه ما بيقدرش يرسبوند بعد كده على اي يوزر تاني محتاج ان هو يكلم السيرفيس. هو بقى مشغول خلاص بعمليه الرد على البينج ده. الموضوع ما كانش بس كده، ده هو وصل لابعد من كده، ان هو البينج ده ما بقاش يطلع من جهاز واحد، بقى ممكن اخليه يطلع من اكتر من جهاز. ده انا ممكن اخليه كمان يطلع بباكت الحجم بتاعها كبير جدا. فمعناها ان انا اي سيستم بستهدفه بالبينج دوت بيبدا ان هو يداون. طبعا النوع دوت كان من الانواع القديمه جدا، ودلوقتي بقى فيه يعني اجهزه متطوره لدرجه ان البينج فلاد او نوع الاتاك ده بقى ضعيف بالنسبه لها جدا. يعني خلينا نروح نشوف كده البينج فلاد. هو بيبقى حاجه عامله زي كده، ده امر البنج اهوت. وببدا ان انا يعني كلمه داش تي ديت هي ديت اللي بتخلي الكوماند دوت يقعد شغال على طول، يبعت ريكوستات للتارجت ديفايس. وده الحجم الباكت اللي انا ببعتها. طبعا انا اقدر اكبر الحجم بتاعي. يعني لو احنا شايفين هنا اهوت كاتب داش ال اللي هي اللينث بتاعت الباكت، ومدي لها حجم كبير جدا علشان الديفايس الديستنيشن ما يقدرش يهندل كل الحجم الكبير ده. فدي معناها ان انا بغرق الديستنيشن دوت بريكوستات كتيره قوي بينج. علشان ايه؟ علشان اخليه ان هو يداون. تمام. احنا زي ما اتفقنا ان دوت ما بقاش افكتيف قوي دلوقتي نظرا لتطور التكنولوجي اللي موجود. الفاير رولز بقى اقل حاجه عندها دلوقتي انها تقدر تواجه الاتاك ده. فظهر طبعا حاجات تانية بقدر اخلي بيها السيرفيس اللي قدامي ديت تداون.
عندي نوع attack تاني بيتسمى الfragment attack. إيه الfragment attack؟ كلمة fragment attack زي ما إحنا عارفين إن الباكت لمّا بتروح من جهاز source لdestination ما بتروحش بنفس حجمها، لكن في layer 4 بيتعمل لها حاجة اسمها segmentation، بتتقطّع، بيبقى ليها كذا segment علشان يقدر الdevice اللي في النُص سواءً كان switch أو router يقدر يستوعب الحجم بتاع الباكت ديّة، ويقدر بعد كده يوصّلها للdestination بكل سهولة. إحنا اتكلّمنا يمكن في الموضوع دوّة في الsession الخاصة بالOSI layer، لو تقدروا ترجعوا لها يعني عشان تفهموا معنى كلمة segmentation يعني إيه، تمام؟ كلمة segmentation هي برضه نفس معنى كلمة fragmentation. فالattack دوّة بيستغل الsegment علشان يعمل denial of service. فبيعمل إيه بقى؟ في بعض أنواع من الأجهزة ما بتقدرش تعمل عملية اسمها assembling، أو إنها تبدأ تجمّع الsegments ديّة بالطريقة الصحيحة. يعني أنا المفترض في الوضع الطبيعي إن أنا بابعت segment 1 بعد كده segment 2 بعد كده segment 3، بييجي جهاز الdestination بيبدأ يجمّعهم على حسب الsegment number بتاعها. لكن في بعض الأجهزة لو جالها الsegments ديّة بطريقة ملخبطة بتبدأ ترتبك. ليه ما بقِتش عارفة إنها تجمّع، تيجي مثلًا segment برقم عالي، بعد كده رقم قليل، بعد كده رقم في النُص، ساعات بتيجي segments ب بحجم صغير، segment المرّة الجاية بحجم أكبر، بتتقطّع الباكت بطريقة غير متساوية، فيبدأ الdevice اللي قدّامي لو هو ما كانش smart enough علشان يقدر يعمل assembling أو reassembling للsegments ديّة، بيبدأ يحصل له عملية confusion ويبدأ إن هو يهنِّج ويcrash. فهو ده الفكرة من عملية الfragmentation، إن أنا بابعت كذا segment أو كذا fragment الجهاز اللي قدّامي، هنفترض مثلًا إن هو الfirewall، علشان هو ما يقدرش يتعامل معاهم لإن هم رايحين غير منظمين ولا في الsize ولا كمان في الsequence number بتاعتهم. فده نوع من الattack عشان أوقّع الdevice اللي قدّامي. برضه بيُستغل الattack ده إن أنا أعدّي الباكت من ورا الfirewall، ودي حاجة يعني يمكن advanced شوية. إن أنا باعمل إيه، الfirewall دوّة بياخد الsegment، تمام، ويبدأ إن هو يعمل لها forward للجهاز الdestination بتاعي، كويس؟ فأنا ممكن أكتب payload في أمر، هنفترض مثلًا يعني خلّينا ندّي مثال كده أهوّة، الأمر دوّة اسمه drop table users مثلًا، ده أمر SQL. أمر الSQL دوّة بيتوجه للSQL server علشان أنفّذ إن أنا عايز أمسح الtable اللي اسمه users، أمر خطير جدًا. بس أنا مش هابعت الباكت بالشكل ده، لأ ده أنا هاقطّع الsegments بتاعتها عشان الfirewall لو جمّع الباكت بالمنظر دوّة كده ولقى إن فيها كلمة drop table users، فالsignature بتاعته في الIPS اللي عنده هتقول لأ ده command harmful، command فيه potential code يعني، يعمل له drop. فييجي الattacker يعمل إيه، يقوم مقطّع الباكت ديّة لsegments، الsegment الأولانية يكتب مثلًا فيها كلمة DR كويس، الsegment التانية هيكتب مثلًا فيها مثلًا يعني OPTA، الsegment اللي بعدها يقوم كاتب فيها BLE مسافة U، الsegment الأخيرة يقوم جاي كاتب فيها SER. فهييجي الfirewall أول ما ياخد الsegment ديّة إيه ده، دي فيها DR، إيه DR ديّة، فهاعدّيها ما فيش مشكلة، الOPTA مش مشكلة. لمّا تروح هناك عند الSQL server ويعمل لها assembling ويبدأ يجمّع
السيجمنتس دي كلها وتطلع له في الاخر باكت، هتطلع له باكت وفيها امر السيكوال دوت دروب تيبل يوزرز، ويبدا ينفذ الامر دوت لو كان رايح مستهدف السيكوال سيرفر. ويبدا كده الاتاكر عرف يعدي من الفاير وول. ليه؟ عشان الفاير وول ما عرفش يعمل اسمبلنج للسيجمنتس ديت ويكون في الاخر باكت، ويبدا ان هو يتشيك الامر اللي في الباكت ديت هل هو malicious كود ولا لا. هاو تو ميتيجيت اجينست الاتاك دوت. هتلاقي ان في اوبشن على بعض الفاير وولز الحديثه يعني بيتسمى ديب باكيت انسبكشن. ديب باكيت انسبكشن يعني ايه؟ حاجه من الاثنين، يا اما انت هتاخد كل سيجمنت ديت وتبدا تعمل لها ديب انسبكشن وتبدا تفتحها وتبدا تشوف السيجنتشر بتاعتها وبتعمل سيميوليشن كده انك انت لو جمعت السيجمنتس دي كلها مع بعض هتكون عندك ايه، وتشوف الامر اللي موجود فيها. ودي بتبقى طبعا بتخلي الفاير وول ابطا شويه، لكن في نفس الوقت انا بقدر ان انا اجمع كل السيجمنتس ديت عشان اعمل لها سكان مره واحده، او اعمل اسمبلنج للفريجمنتس ديت وابدا اكون عندي باكت وابدا اسكنها كلها مره واحده. تمام. ففي يعني تقنيات احدث كتير تقدر انها تكون خط دفاعي قصاد الهجوم ده. خلينا نرجع كده تاني للنوع اللي بعد كده. عندي حاجه اسمها الاوفر سايزد باكيت. كلمه اوفر سايزد باين من اسمها ان انا ببعت باكيتس بحجم كبير جدا. طبعا اي ديفايس البورت بتاعه اللي هو بيستقبل عليه الكونكشن بيكون ليه حاجه اسمها الام تي يو. الام تي يو والام تي يو ديت اختصار لماكسيمم ترانسميشن يونت. يعني انا ليا سايز معين للباكت اللي هتيجي تدخل عندي ديت. فلما تبعت له باكت بسايز اكبر فما بيقدرش ان هو يهندل السايز ديت. هيعمل لها دروب في الاخر، بس هيعمل لها بروسيس، والبروسيس ديت هتعمل انشغال للجهاز دوت. فانا لما ببعت باكيتات كتيره اوفر سايز بيبدا الباكت دوت ينشغل بس بعمليه معالجه الباكت اللي بحجم كبير ديت، وبالتالي هيبدا يحصل له داون. طيب، في عندي نوع تاني من الاتاك بيتسمى سين اتاك. سين اتاك دوت تعالوا نشوف كده عامل ازاي. خلينا نشوف الكونكشن بين جهاز السورس والديستنيشن بتشتغل ازاي. احنا اتفقنا لو رجعنا للاو اس اي لايرز هنفتكر ان في سيشن 3 عندي بيحصل حاجه اسمها 3 واي هاند تشيك. 3 واي هاند تشيك اي كونكشن بين السورس والديستنيشن قبل ما بتحصل لازم يحصل حاجه اسمها 3 واي هاند تشيك عشان اتاكد ان الجهاز اللي قدامي دوت شغال، ما بعتلوش على الفاضي. الحاجه التانية اتاكد كمان ان هو فتح سيشن عشان يستقبل الكونكشن بتاعتي. 3 واي هاند تشيك ديت الجهاز السورس عندي دوت اللي هو هيبدا ان هو بيبعت حاجه اسمها سن فلاج. بيبعت باكت فيها فلاج بيتسمى سن ويحط عليه رقم واحد، معناها ان انا عايز افتح كونكشن معاك. يبدا يرد عليه الجهاز دوت لو هو شغال والسيشن بتاعته جاهزه ومفتوحه، يبدا يبعت له حاجه اسمها سن اك. اول ما الجهاز دوت بياخد السن اك بيبعت له اك عامله زي السلام. يعني هو حتى اسمه 3 واي هاند تشيك، السلام بثلاث اتجاهات. انا ببعت له بقول له انت جاهز، بيقول لي انا جاهز، فبقول له تمام. تمام كده باختصار يعني. فبيبعت سن، بيبعت له سن اك، بعد كده بقوم ابعت له اك، بقول له خلاص يلا بعد الاك ديت جهز نفسك ان انا هبعت لك اول سيجمنت عندي. كويس كده. طيب، الاتاكر بيبدا يستغل الثري واي هاند تشيك اللي بتحصل في لاير 3 ديت في ان انا ادون السيرفيس اللي على الديستنيشن اللي قدامي. ازاي؟ بكل بساطه ان انا ببعت له سن، هو يبعت لي سن اك، ما بردش عليه باك، بتفضل السيشن مفتوحه ومستني مني اك. تمام. ممكن ابعت له من نفس الجهاز تاني سن يبعت لي سن اك واخلي السيشن مفتوحه، او ممكن من كذا جهاز زي ما احنا شايفين المثال اللي قدامنا دوت. ده بعت له سن، ده بعت له سن اك، فالسيشن ما زالت مفتوحه عشان هو منتظر اك، مش هبعت اك.
الجهاز التاني يبعت SYN يبقى قالت له SYN ACK مش هابعت ACK. الجهاز التالت يبقى وهكذا. لو فرضنا عندي 100 جهاز فاتحين السيشنات، كل السيرفر دوّة كله فاتح سيشناته، علشان إيه؟ إن هو منتظر إنه يتبعت له ACK. يعني عندنا برضه حاجة اسمها الhalf open session والopen session وهكذا. ده نوع من أنواع الattack علشان إن أنا أفضل شاغل الجهاز اللي عندي وشاغل البروسيسور بتاعه علشان هو يهندل كذا connection كلّهم مفتوحين، علشان في الآخر لمّا يوصل للماكسيمم بتاعه ما يقدرش يهندل أي connection تانية والservice بتاعته تdown. عاملة زي إيه، أمثّلها لكم بإيه، زي حد كده عمّال بيخبّط على الباب ويطلع يجري، كل شوية يخبّط على الباب ويطلع يجري، ييجي صاحب البيت يفتح ما يلاقيش حد، يقفل الباب ييجي حد تاني يقوم مخبّط على الباب ويطلع يجري. فخلاص أنا شغّلت صاحب المكان قاعد بقى متربّص اللي هو كل شوية جاي بيخبّط ومش عارف في الآخر إن هو يعمل connection كاملة معاه، تمام كده؟ فده بيتسمّى إيه، بيتسمّى SYN attack. خلّينا نرجع كده تاني ونشوف عندنا أنواع إيه تاني. في عندي حاجة تانية اسمها DHCP starvation. تعالوا نتكلّم باختصار كده عن DHCP. DHCP دوّة server المقصد منّه كلّه إن هو بيوزّع configuration على الأجهزة. من أهم الconfiguration طبعًا اللي بياخدها الجهاز هو الIP address. بياخد طبعًا الIP address وحاجة اسمها subnet mask. هنتكلّم إن شاء الله في موضوع الأيبيهات دوّة يمكن الsession اللي جاية أو اللي بعدها. بياخد كمان الdefault gateway وبياخد كمان الDNS وأي أوبشنات تانية يعني. فالDHCP هو جهاز موجود عندي في الnetwork مهمته كلّها إنه يوزّع الأيبيهات المختلفة للأجهزة. في نوع attack أنا باعمل بيه down للservice اللي اسمها DHCP ديّة. إزاي؟ الDHCP server دوّة أو الDHCP service بيبقى عنده حاجة اسمها scope. scope يعني إيه؟ يعني أنا بادّي له range معيّن للأيبيهات. أنت هتدّي مثلًا من IP بيبدأ مثلًا من 2 لحد 254. مجرّد ما الscope ديّة تخلص الDHCP ده ما بيقدرش يرُد على أي أجهزة تانية. يعني لمّا ييجي له جهاز تاني يقول له لو سمحت أنا عايز IP فخلاص أنا خلّصت الscope بتاعتي مش هاقدر إن أنا أدّيك IP. بمجرّد إن أنا أخلّص الscope أنا كده عملت إيه، عملت down للservice ديّة، لإن هو مش هيبدأ يهندل أي request تانية هتيجي له. فده بشكل بسيط كده خلّينا نشرحه عامل إزاي. أنا عندي هنا أهوّة DHCP server وأنا عايز أوقّعه، عايز أوقّع الDHCP server ده. فبكل بساطة هاعمل إيه، هاخلّص الscope. ده جهاز الattacker. يبدأ جهاز الattacker دوّة بأي بأي tool ما. يعني إحنا عندنا في tool شهيرة على Kali Linux بتتسمى Yersinia. الtool ديّة بتعمل إيه، بتبدأ تبعت ريكوستات كتيرة جدًا من نفس الجهاز للDHCP server بماكات مختلفة. كأن يعني أنا عامل نفسي إن أنا أجهزة كتير، لإن أنا بابعت لك بماكات مختلفة، هي ماكات fake كلّها، MAC address fake. فيبدأ ييجي له الrequest يقول له لو سمحت أنا عايز IP فيدّي له IP. ييجي له MAC تاني من نفس الجهاز يقول له أنا عايز IP يدّي له IP وهكذا. يعمل عليه ريكوستات كتيرة جدًا بحيث إن هو يخلّص الscope بتاعته. تبدأ الscope بتاعة الDHCP ديّة تخلص خلاص. أنا كنت عاملها مثلًا من 1 ل254 خلصت خلاص. فأصبح الDHCP server دوّة unavailable. أي بقى جهاز تاني هييجي الجهاز ده جديد أهو، هييجي يطلب منه IP جديد أقول له خلاص أنا الscope بتاعتي خلصت. فأنا كده خلّيت الservice ديّة أصبحت down. خلّيت الservice ديّة أصبحت down. فده نوع من أنواع الdenial of service اللي هو اسمه إيه DHCP starvation. كلمة starvation يعني مجاعة. يعني ادّينا على طول أيبيهات، أيبيهات لحد ما أخلّص الscope بتاعته خلاص أصبح الDHCP server دوّة خارج الخدمة خالص. تمام. وهنعرف بعد كده إن الattacks ديّة ما بتتعملش بس علشان إن أنا أعمل denial of service. ده أنا ممكن أبني عليها كمان attacks تانية زي ما إحنا هنشوف بعد كده إن الattacker هو ما بيستخدمش تكنيك واحد علشان ي ي يattack المكان. لأ، ده هو بيستخدم أكتر من تكنيك. يعني هو ممكن الattacker دوّة يستخدم الdenial of service وحاجة كمان جنبيها تانية وحاجة تالتة ويدخّل معاها كمان
malicious codes وmalware، يعني بيستخدم combination كده من التكنيكس علشان في الآخر يقدر يوصل لحاجة معينة. هنتكلم فيها بس نشرح الأول التكنيكس لوحدها معناها إيه. تمام؟ طيب يلا نرجع تاني ونشوف عندنا في حاجة تانية. خلاص دي الدينايل اوف سيرفيس. طبعا الدينايل اوف سيرفيس ده نوع معين، المقصد منه ايه؟ ان انا اكسر القاعده بتاعه الافيلابيلتي بتقول ايه؟ ان السيرفيس دي تبقى افيلابل. طيب انا هوقع السيرفيس فخلاص السيرفيس دي ما بقتش افيلابل. في عندي حاجه تانية اشد خطوره شويه بقى من الدوس اتاك، هي اسمها دي دوس اتاك او الديستريبيوتد denial of service. دي معناها ان انا مش بخلي جهاز واحد بس هو اللي يعمل denial of service لاي سيرفر، لا ده انا بخلي اكتر من جهاز بشغلهم ليا كزومبيز، بيتسموا كده زومبي. يعني عشان انا بخلي الاجهزه ديت تران كوماند معين against الديستنيشن او against الفيكتيم ماشين علشان توقع السيرفيس بتاعتها. بيتسمى ديستريبيوتد، يعني انا بوزع الاتاك ميثودولوجي ديت على اكتر من ديفايس، مش بخلي ديفايس واحد اللي بيقوم بيها. تسمى ايه؟ ديستريبيوتد دينايل اوف سيرفيس. هنتكلم عليها برضو بس انا مخليها بعد السبوفينج علشان هي هتحتاج للسبوفينج في العمليه دي، او ممكن كمان تحتاج للميلور. يعني ممكن الديدوس اتاك دوت يحتاج للميلور. احنا مش كان عندنا هنا لو تفتكروا، كان عندنا هنا في حاجة اسمها البوت نت، وقلنا ان البوت نت دوت ماليشيوس تول او ماليشيوس بروجرام. المقصد منه ان هو يخلي الجهاز الضحية ينفذ امر معين. فانا ممكن اعمل ايه؟ ابعت على 1000 جهاز برنامج بوت نت، البرنامج دوت يعمل بينج على تارجت سيرفر. فوانا قاعد مكاني شغلت ال1000 جهاز لحسابي، كلهم بيعملوا بينج على سيرفر معين علشان يوقعوه، او ممكن يعملوا سن اتاك او وات ايفر يعني. بس في الاخر ان مش انا بنفسي من جهازي اللي انا عملت البينج، لا ده انا عملت تول صغيره كده اهوت، برنامج بيتحط على جهاز الفيكتيم ماشين، ويبدا ان هو يرن في الباك جراوند ويبدا يعمل بينج. انا مش شايف طبعا، انا كجهاز اتصبت بالميلوير دوت، انا مش شايف ان جهازي في الباك جراوند بيبنج على سيرفر معين. لا ده انا ممكن بقى مش اخليه على 1000 جهاز، ممكن اخليه على مليون جهاز، 2 مليون جهاز. فتخيلوا ان سيرفر شغال ويب سيرفر جاي له ريكوستات من 2 مليون جهاز في نفس الوقت، بنجات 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 ب سايز كبيره جدا. تخيلوا ان هو هيهندل ازاي الكونكشن ديت، لازم طبعا يطلع بره الخدمه يعني. وفي طرق تانية، حاجه اسمها سمورف اتاك، يعني هنتكلم عنها بس نكمل السبوفنج يعني. بس لينا برضو ايه كلام تاني مع الديدوس قدام شويه. طيب خلينا ندخل بقى على كلمه سبوفنج. ده نوع من انواع الاتاكس برضو، بيتكلم عن ايه؟ سبوفنج معناها انتحال شخصيه. انتحال شخصيه يعني جهاز الاتاكر دوت بيعمل نفسه حاجه تانية. في عندي نوعين، في عندي حاجه اسمها النتورك سبوفينج وحاجه اسمها السوشيال انجينيرنج. طيب خلينا نتكلم في الاول على النتورك سبوفينج. النتورك سبوفينج يعني ايه؟ يعني بخلي الجهاز بتاعي كاتاكر ينتحل شخصيه جهاز تاني. في عندي انواع كتيره جدا، في عندي حاجه اسمها الاي بي سبوفينج، عندي حاجه اسمها الدي ان اس سبوفينج، دي اتش بي، ارب سبوفينج، والواي فاي سبوفينج. كلمه اي بي سبوفينج يعني ايه؟ يعني بخلي الجهاز بتاعي ينتحل اي بي جهاز تاني يكون تراستد في النتورك. مش احنا عارفين ان الفاير وول بيعتمد، يعني مش بشكل اساسي يعني بشكل كبير جدا على الاي بي فلتريشن. يعني انا بيبقى عندي اي بيهات هي بتبقى allowed، وعندي اي بيهات تانية denied، صح ولا لا؟ الاي بي allowed دوت هو الوحيد اللي ليه ان هو يعدي من الفاير وول.
IP denied ما يعديش. طب ماذا لو انا قدرت اخلي الاي بي ادرس بتاعي نفس الاي بي الالاود؟ فساعتها انا انتحلت شخصيه جهاز تاني من خلال الاي بي ادرس. فده بيتسمى ايه؟ اي بي سبوفينج. اي بي سبوفينج، بخلي جهازي ياخد نفس اي بي تراستد عندي على النتورك، لو انا عرفت يعني ايه هي الاي بيهات التراستد. كويس. طيب في عندي نوع تاني بيتسمى دي ان اس سبوفينج، وده لينا معاه كلام شويه. نفس الكلام برضو، دي ان اس سبوفينج معناها ان انا بنتحل شخصيه السيرفر اللي شغال عندي دي ان اس. اتفقنا قبل كده مفهوم الدي ان اس سريعا وباختصار، ان دوت سيرفر عندي في النتورك كل المهمه بتاعته ان هو يريزولف من نيم لاي بي. ولما بيجي يوزر عندي في النتورك عايز يروح لويب سايت معين، بيروح يكلم الدي ان اس ده لو هو انترنال، ويقول له لو سمحت انا عايز اروح لفيسبوك. فيبدا يقول له فيسبوك الاي بي بتاعه اهوت، ويدي له البابليك اي بي بتاع الفيسبوك. طب ماذا لو انا قدرت اعمل نفسي دي ان اس سيرفر، ولما يجي ريكوستات اخدها انا واحولها لويب سايت يشبه الويب سايت بتاع الفيسبوك، ويكون انا عندي ويب سايت فيك على نفس الجهاز. فبدل ما ادي لليوزر الاي بي ادرس الحقيقي بتاع فيسبوك، لا بحوله للويب سايت اللي عندي على جهازي اللي يشبه لفيسبوك. يعني خلينا نشوف كده لو دخلنا هنا، ده دايجرام كده مبسط علشان تعرفوا الدي ان اس سبوفنج بيشتغل ازاي. انا كاتاكر ده جهاز الاتاكر اهوت، ودوت اليوزر، ودوت الريل ويب سايت. تمام. والاتاكر دوت عنده ويب سايت، عنده هو كمان ويب سايت يشبه الريل ويب سايت ده بالظبط. يعني مثلا لو هنفترض ان الريل ويب سايت دوت هو فيسبوك او موقع بنك مثلا من البنوك، انا اقدر ان انا اعمل ويب سايت فيك نفس شكل الموقع ده بالظبط، بحيث ان اليوزر لما يتفتح له الموقع دوت يفتكر ان هو الموقع بتاعه اللي هو طالبه بتاع البنك يعني. طيب بس ناقصنا ايه هنا؟ ناقصنا ان اليوزر دوت لو طلب الاسم بتاع البنك ما يديلوش الدي ان اس الاي بي ادرس بتاع الموقع الحقيقي، لكن يديله الاي بي ادرس بتاع الجهاز اللي عليه الموقع الفيك. فساعتها الاتاكر بيعمل ايه بقى؟ بيعمل حاجه اسمها دي ان اس سبوفينج. بيعمل نفسه دي ان اس سيرفر، وبيحط ريكورد. تمام. ان مثلا لو هنفترض مثلا، خلينا نقول بنك من البنوك زي كيو ام بي مثلا، كيو ام بي دوت كوم، الاي بي بتاعه مثلا 10 دوت 0 دوت 0 دوت 5 مثلا، اللي هو الاي بي ادرس بتاع الاتاكر، اللي هو الجهاز اللي عليه الفيك ويب سايت. خلاص هو عنده دي ان اس وحط عليه الريكورد ده. خلاص كده. فيبدا الاتاكر ده عن طريق بعض التولز زي الايثر كاب مثلا يوجه الريكوست بتاعه اليوزر دوت ليه هو. ولما اليوزر دوت يسال على الويب سايت اللي اسمه مثلا كيو ام بي، يقول له ده الاي بي بتاعه 10.0.0.5، فيبدا اليوزر دوت يروح ل 10.0.0.5 اللي هو في حالتنا هنا الجهاز بتاع الاتاكر اللي هو عليه الويب سايت الفيك دوت. فيبدا اليوزر يتفتح له الويب سايت دوت، هيفتكر طبعا ان هو الويب سايت بتاع البنك بتاعه، وهيكون مكتوب فيه الخانه بتاعت اليوزر نيم والباسورد. وبمجرد ما اليوزر يدخل اليوزر نيم والباسورد، يبدا الاتاكر دوت ياخدهم عنده. ده نوع من انواع الاتاك. وفي حاجه تانية بتتسمى دي ان اس بويزنينج، ان انا بسمم الدي ان اس وبانجكت فيه ريكوردات تكون فيك. يعني انا بخلي الدي ان اس الحقيقي موجود زي ما هو، لكن بحط فيه ريكوردات بدل ما توجه اليوزر مثلا على الفيسبوك الحقيقي، توجهه برضو على الجهاز بتاع الاتاكر اللي عليه ويب سايت مشابه للفيسبوك.